سوزوكي من الصانع الياباني، سيارة العائلة الأولى، 550 ألف دينار، 7 راكب، ضمان 5 سنوات، رقم بغداد. هاي سيارتنا مثل ما تشوفون، سوزوكي ارتيجا من الصانع الياباني، سيارة جميلة، تقريبا بها full وبها نص، محرك 1500 1500. وهاي سيارتنا مثل ما تشوفون، تبريد قطعتين، 7 راكب، هاي مقاعد الصف الثاني قابلة للطي ومساحة كبيرة جدا، وهاي مقاعد الصف الثالث. خلي نشوفكم جسم السيارة كامل من الخلف. هاي السيارة مالتنا مثل ما تشوفون، خلينا نشوفكم مقاعد الصف الثالث. هاي السيارة مالتنا عائلية بامتياز من الصانع الياباني سازو. الحزان للسيارات بعقوبة قرب المجسر، زورونا واهلا وسهلا بكم، في امان الله.